بن احمد، 38 سنه، المهنة ديالي مديره الموارد البشرية بشركه تامين في مدينة الدار البيضاء. كهواية انا منذ الطفولة وانا في الموسيقى التراثية والغرناطيه والاندلسيه، من ملي كانت عندي 5 سنين وانا في ال domaine هذا. Alors بحكم انني انا وجديه من مدينة وجده، كنت في الجمعية العتيده الموصليه اللي تربيت فيها وترعرعت فيها على ايادي اساتذة كبار ديال الموسيقى الغرناطيه، سي محمد شعبان، سي نصر الدين شعبان والسي احمد طنطاوي. من بعد غادرت مدينة وجده لديار ديال الفرنسيه، و 11 عام presque انا في فرنسا، وكنت كندير الموسيقى الاندلسيه والموسيقى الغرناطيه مع الاصدقاء اللي كانوا تما. كان جمعيه، ماشي جمعيه، كان مجموعه، كنا كنديروا الاداء وعزف وغناء. من بعد من التحقت بالدار البيضاء، دابا هذه 10 سنين، 10 سنين باش دخلت للدار البيضاء، وانا في جمعيات كبرى بمدينة الدار البيضاء اللي en lutte pour la préservation de la musique andalouse.